ما هذا المكان؟ ما هذا المكان؟ ما هذا المكان؟ ما هذا المكان؟ غدا في الاجتماع سيعرف الجميع. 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 عثرت على مكان؟ عثرت على مكان. عثرت على مكان. عثرت على مكان. هيا قل لي أين هو؟ هيا قل لي أين هو. هيا قل لي أين هو. هيا قل لي أين هو. قل لي أين هو. هيا قل لي أين هو. أرطغرل، إلى أين؟ إلى أين؟ إلى أين؟ إلى أين؟ إلى أين؟ إلى الصيد يا أخي. إلى الصيد يا أخي. إلى الصيد يا أخي. إلى الصيد يا أخي. ستذهب للصيد وعندنا اجتماع. ستذهب للصيد وعندنا اجتماع. ستذهب للصيد وعندنا اجتماع. ستذهب للصيد وعندنا اجتماع. الصيد لي والاجتماعات لك. الصيد لي والاجتماعات لك. الصيد لي والاجتماعات لك. الصيد لي والاجتماعات لك. اجتماع، اجتماعات. شكرا لك. شكرا لك. شكرا لك. شكرا لك. لا تبتعد كثيرا وارجع بسرعة. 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 بسرعة. ننتظرك. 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 ما هذا المكان؟ غدا في الاجتماع سيعرف الجميع. عثرت على مكان. هيا قل لي أين هو. إلى أين؟ إلى الصيد يا أخي. ستذهب للصيد وعندنا اجتماع. الصيد لي والاجتماعات لك. شكرا لك. لا تبتعد كثيرا وارجع بسرعة. ننتظرك. ننتظرك.